السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة Exams Correction. المهم تنصح التلاميذ أنهم يدخلوا يشوفوا في لاشين. كاين واحد بلاي ليست فيها لي زاسيس دو كونكور، دونك راه بويسك دابا نتا في السوب، دونك فضروري تعرف دوك لي زاسيس. دونك ما تنساوش تفرجوا في دوك لي فيديو، فيهم ديما فيهم معلومات مفيدين وغينفعوكم بزاف في ليتود ديالكم. دونك ما تنساوش الدراري تفرجوا فيهم. المهم بالنسبة لهاد الموديول ديال الترموديناميك، موديول ما صعيبش، دونك تيجيبو فيه الدراري دي بون نوت. خاصك تكون عارف الكور ديالك مزيان، حافظ لي فورمول، وغتجي مزيان ان شاء الله. المهم نبداو الكور ديالنا. Thermodynamique, نبداو بواحد définition. La thermodynamique étudie le rapport entre les phénomènes thermiques et dynamiques, c'est-à-dire mouvement de la matière. Ou il étudie le comportement thermique des corps, plus exactement les mouvements de chaleur. Donc, أول حاجة غنشوفو هي c'est quoi un système thermodynamique. Un système thermodynamique, نديرو un système thermodynamique. شنو هو السيستم thermodynamique؟ هو tout simplement واحد الكور، c'est un corps ou là plusieurs corps، donc peut-être المهم مثلا plusieurs corps séparés de l'extérieur par ce qu'on appelle frontière. donc هذا عندنا واحد مثلا واحد الكور، كور باش يكون عندنا مثلا plusieurs corps كنسميوه système. donc un système thermodynamique ou un système qui est séparé de l'extérieur par ce qu'on appelle une frontière. هذه نسميوها مثلا frontière. Bon. Ce système thermodynamique, il est séparé de l'extérieur par ce qu'on appelle une frontière. Par exemple, مثلا un thermos de café ولا شي حاجة. عندنا لو سيستيم ولا الكافي ولا شي حاجة، لا فrontière هي لو تيرمو ديالنا. التيرموس ديالنا هي اللي كتسيباري لينا الاكستيريور مع لو سيستيم ديالنا. دونك هنا كاين سيستيم هذا الاكستيريور. اكستيريور. دونك اول حاجه غنبداو بها في الكور ان شاء الله هو ان رابيل ماتيماتيك. غنشوفو فيه لي فونكسيون بليزيور فاريابل، الديريفي بارسيال و دوطخ شوز، المهم نشوفوهم. المهم في هاد الرابيل ماتيماتيك غنشوفو فونكسيون بليزيور فاريابل، غنشوفو الديريفي بارسيال، غنشوفو ديفيرونسيال وديفيرونسيال توتال اكزاكت اي فونكسيون داتا. دونك اول حاجه غنشوفو هي فونكسيون ا بليزيور فاريابل، دونك هادي باينه. دونك فونكسيون ا بليزيور فاريابل ça veut dire qu'elle dépend de plusieurs variables. par exemple مثلا f de x y مثلا égal مثلا 3x carré y plus y 3. هادي تنقولو une fonction à plusieurs variables exactement fonction à deux variables. Donc elle dépend de x et y. كاين عاوتاني fonction à trois variables. Je vais mettre f de x, y, z, مثلا égal 4x, y, z plus z carré, par exemple. Donc, à des fonctions à trois variables. Donc, une fonction à une variable. À des fonctions à plusieurs variables. Deuxième chose, اللي غنشوفو هي dérivée partielle. C'est quoi dérivée partielle؟ Donc مثلا عندنا واحد لا فونكسيون واحد لا فونكسيون ديالنا مثلا f de x y مثلا égal مثلا 3x y plus y carré. Dérivée partielle هي d rang f elle a d rang x par rapport à y. Donc تنديريفيو par rapport à x و y تنعتبروه constant. دونك في هذا المثال ديالنا دونك كنديريفيو f par rapport à x. دونك 3 اكس y شنو هو الفاريابل هنا عندنا؟ هو x. دونك باش نديريفيو هادي غتجينا 3 زيكراك.
حيت y هنا بحال كونستون. y دونك الديريفي ديالو هو كونستانت دونك هي زيرو، دونك الديريفي دو اي ديرون اف على ديرون اكس ايكال 3 y. كاين عاوتاني ديرون اف على ديرون y، هنا باش هذا اللي تنكتبو برا تنعتبرو كونستون. هي شنو غتجينا دابا شكون اللي تنديرو ليه الديريفي y. دونك هنا شنو غتجينا الديريفي دو y هو واحد، دونك غتجينا 3 x. الديريفي ديال y كاري هي بلس 2 y. دونك هذا هو الديريفي ديريفي بارسيال، دونك كديريفي وحده والاخرين كتعتبرهم كونستون. باغ اكزومبل مثلا عندنا فونكسيون ا 3 فاريابل، شنو تدير ديرون اف لي ديريفي بارسيال اللي غيكون عندك ديرون اف على ديرون اكس، تتعتبر ايكغيك زد دي كونستون. الديريفي بارسيال الاخر يكون عندك هو ديرون اف على ديرون ايكغيك، وغتعتبر اكس و زد هما لي كونستونط. ابخي عاوتاني دير ديرون اف على ديرون زد، وشكون اللي عندك المره كونستونط هو ايكغيك اكس و ايكغيك. دونك هذا هو الديريفي بارسيال، دونك كديريفي على فاريابل واحد وكتعتبر الاخرين دي كونستونط. دونك هذه هي الديريفي بارسيال. دابا غندوزو على ديفيرونسيال. ديفيرونسيال تنرمزو لها بالدي اف. دونك مثلا عندنا واحد فونكسيون ا دو فاريابل، بحال هكا مثلا شنو هو دي اف. لا ديفيرونسيال هي ديرون اف على ديرون اكس كديريفي بارابور اكس وكتعتبر ايكغيك كونستونط مضروبه فاش في دي اكس، بلس ديرون اف على ديرون ايكغيك كتعتبر اكس كونستونط مضروبه فاش في دي ايكغيك. دونك هادي هي لا ديفيرونسيال. دونك عاوتاني دو ميم بوغ 3 فاريابل كتجيك ديفيرونسيال دي دو اف ايكال هي ديرون اف على ديرون اكس. هاد المره كتعتبر دو كونستونط هما شنو هما الايكغيك و زد مضروبه هادي في دي اكس، بلس عاوتاني ديرون اف على ديرون ايكغيك كتعتبر هاد المره شكون اللي عندك كونستونط ايكغيك اكس و زد مضروبه هادي فاش في دي ايكغيك. هذا اللي كديريفي اللي كتقسم اللي كتشقو هو اللي كضربو في دي في دي ديال دي دو ايكغيك. دابا نديرو بلس ديرون اف على ديرون زد، شكون هاد المره كونستونط عندنا اكس و ايكغيك مضروبه في دي زد. المهم في الاخر غنديرو اكزومبل نشوف فيه هادشي كامل. دونك مو فهمتو شي حاجه ان شاء الله غتفهموها في ليكزارسيس ديال اللي جاي. دابا ديفيرونسيال ندوزو لديفيرونسيال توتال اكزاكت. امتى كنقولوا واحد لا فونكسيون توتال اكزاكت الا كان عندنا ديرون كاري، المهم هاد الرمز هذا كنقراو ديرون كاري دو اف على ديرون اكس. هادي بالنسبه لدو فاريابل ديرون اكس ديرون ايكغيك كتساوي لنا شنو ديرون كاري دو اف على ياش تتقلب هادو ديرون ايكغيك ديرون اكس. دونك الا تحقق لنا هاد الشرط تنقولوا فونكسيون ديالنا ايش فونكسيون توتال اكزاكت. بالنسبه للفونكسيون داتا، فونكسيون داتا كنبينوها بديفيرون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك مثلا قالوا لنا بينوا واحد لا فونكسيون ايش فونكسيون داتا كنبينوها ايش ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الا تحقق لنا هذا الشرط ديريكتومون كنديروا لهم il implique que f est une fonction data. دونك هادشي اللي كاين. وقيلا هنا راه زدت انا ما تفهموش هادشي مزيان. دونك كندير فونكسيون بليزيور فاريابل عند هاد لي دو هادو و ديريفي بارسيال عاوتاني هاد لي دو هادو هنايا و لا ديفيرونسيال خرج ها هي دي دو اف عندنا عاوتاني هاد لي دو هادو و ديفيرونسيال توتال ولا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اجي هذا هو التعريف ديالو. دونك دابا نشوفو واحد ليكزيرسيس. دونك نشوفو فيه هاد الغابير ماتيماتيك كامل نشوفو هادو بخمسة ان شاء الله. ونشوفو هاد ليكزيرسيس هذا اكزيرسيس سامبل. دونك قالوا لنا سوا لا فونكسيون اف ا دو فاريابل.
Donc, عندنا deux variables, donc fonction ديالنا dépend de x et y. Donc, fonction il y a x à la puissance 3 plus 2x fois y à la puissance 4 plus y à la puissance 5. Donc, أول حاجة قالوا لنا donc calculer les dérivées partielles d'ordre 1 de f. دونك هنا كاين واحد لو تيرم اللي جديد علينا هو دوغدغ ان. كيسكو سافو دير دوغدغ ان؟ دونك غديري ديريفي واحد. دونك قالوا لنا مثلا دوغدغ دو، دونك دير الديريفي الاول عاد تعاود ديريفي عاوتاني داكشي اللي خرج لك بحال بحال تحسب اف سكوند. هذا هو دوغدغ دو مثلا. بحال مثلا تيقول لك ديريفي دوغدغ ان، تديريفي داكشي ديالك عاود تعاود ديريفيه تعاود ديريفيه ان فوا. دونك نشوف نديرو لا كيسيون الاولى. دونك ديريفي بارسيال. دونك شنو هي لا فورمول ديالو؟ هي ديرون اف. المهم عندنا دو فاريابل، دونك يكون عندنا دو ديريفي بارسيال. ديرون اف على ديرون اكس تناخدو ايكغيك كونستون. هي شنو غتجينا هادي؟ دونك شنو تنديريفيو هنا بارابور اكس؟ دونك شنو الديريفي ديال اكس على بويسونس 3 هي 3 اكس كاري. عاد نديرو دابا بلوس. دونك هنا شنو عندنا 2 اكس فوا y على بويسونس 4. دونك كلشي نديريفيو حنا اكس y بحال شي كونستونط. دونك شنو غتجينا 2 ديريفي ديال اكس هو واحد، دونك y على بويسونس 4. دابا y على بويسونس 5. دونك y ديال على بويسونس 5 راه كونستونط، دونك ما فيهاش اكس، دونك الديريفي ديالها غيعطينا زيرو. دونك هذا هو الديريفي بارسيال الاولاني. ديريفي بارسيال الاخر هو ديرون اف على ديرون y. هاد المره اكس هو لي كونستون. دونك شنو تنديريفيو بارابور اي. دونك هنا ما عندناش الايكغيك، دونك هادي بحال كونستونط، دونك الديريفي ديالها هو زيرو. دونك زيرو بلس هنا تنديريفيو بارابور ايكغيك. دونك هي غتجينا اش هبط الكات لتحت تجينا 8 اكس فوا ايكغيك على بويسونس 3. الديريفي ديال ايكغيك على بويسونس 5 هي بلس 5 ايكغيك على بويسونس 4. دونك هذا هو الديريفي بارسيال دوغدغ 1. دونك هادي هي لا كيسيون الاولى ساليناها واحد. دابا دونك ندوزو لجوج. جوج قالوا لنا اون ديدوير ليكسبرسيون دو لا ديفيرونسيال. شنو قلنا؟ لا ديفيرونسيال هي دي اف شنو كتساوي ديرون اف على ديرون اكس، و تيكون عندنا ايكغيك هو لي كونستون مضروبه فاش في دي اكس بلس عاوتاني ديرون اف على ديرون ايكغيك. هاد المره شكون لي كونستون اكس فوا دي دو ايكغيك. دونك هادشي اللي غنديرو حنا دابا. شنو عندنا هادي حسبناها ديرون اف على ديرون اكس و ايكغيك كونستون، وحسبنا الاخرى حتى هي. دونك شنو غنديرو لو ريزولطا ديالنا غتجينا دي اف ايكال شنو هو ديرون اف على ديرون اكس و ايكغيك كونستون هو هذا. يجيني 3 اكس كاري بلس 2 زيكغيك على بويسونس 4. هادشي كامل فاش في دي اكس بلس الديريفا الاخر هو شنو هو 8 اكس y 3 بلس 5 بلس 5 y على بويسونس 4. هادي فاش في دي y. دونك هذا هو هادي هي لا فورمول ديال هادي هي ليكسبرسيون ديال لا ديفيرونسيال دو اف ديال دو اف هي هادي. دونك دابا ندوزو لكيسيون سي. المهم سي بدينا بالارقام نكملو بالارقام. كالكولي لي ديريفي بارسيال دوغدغ دو. دونك دابا غنحسبو ديريفي بارسيال دوغدغ دو. شنو قلنا تنديرو ديريفي بارسيال دوغدغ دو هو بحال تنديريفو لا فونكسيون ديالنا دو فوا. دونك ديريفينا لا بروميير فوا هو دوغدغ ان. دونك شنو نديرو ان ديريفي هو هادشي اللي خرج لينا هنايا هو هادشي. دونك دابا هادشي غنديرو ليه الديريفي. دونك هي غتجينا المهم ديريفي دوغدغ دو تنرمزو ليه بحال هكا ديرون كاري دو اف على ديرون اكس كاري. دونك هي شنو كتساوي؟ دونك هي ديرون على ديرون اكس ديال ديرون اف على ديرون اكس. دونك هادي راه كنا حسبناها ديرون اف ديرون اكس. هي شنو كتجينا؟ هي ديرون على ديرون اكس ديال هادشي ديال 3 اكس كاري بلس 2 زيكغيك على بويسونس 4. دونك هادي باش نديريفو بارابور ا اكس. دونك و y عندنا كونستون. دونك هي شنو غتجينا؟
تجينا هي، هنا عندنا تلاتة، انا غنديريفيوها ل اكس، هي غتجينا ستة اكس، وعندنا إيكغيك كونستون، دونك الديريفي ديالها اوكال زيرو، دونك هاد الديريفي سكوند الديريفي دوغتر دو لا فونكسيون الأولى اف. دابا دونك نديرو الثانية دي رون كاري دو اف على دي رون إيكغيك لو تو كاري، هي شنو؟ هي دي رون على دي رون إيكغيك ديال اش؟ دي رون اف على دي رون إيكغيك وشكون كونستون اكس، هي شنو غتجينا؟ هي دي رون على دي رون إيكغيك ديال هادشي، هي 8 اكس إيكغيك على بويسونس 3 بلس 5 إيكغيك على بويسونس 4. دونك هادي شنو تنديريفو بارابور ا إيكغيك، دونك هي غتجينا 24 اكس إيكغيك كاري بلس 20 إيكغيك على بويسونس 3. دونك هذا هو الديريفي دوردر 2. دابا ندوزو لا كيسيون دي. دونك قالولنا مونطخي كو اف est une différentielle totale exacte. شنو قلنا فهاد القاعدة هادي؟ شنو نديرو؟ ديفرونسيال توتال اكزاكت هي شنو؟ دي رون كاري دو اف على دي رون إيكغيك دي رون اكس ايكال دي رون كاري دو اف على اش؟ دي رون اكس دي رون إيكغيك. دونك قلنا باش تخرج لينا هاد الفورميل هادي تنقولو لا فونكسيون ديالنا ايت اون ديفرونسيال توتال اكزاكت. دونك هادشي اللي غنحاولو نبينو دابا. المهم انا نطلق من هاد الجهة هادي. أه... نديرو دي رون، ودابا ونبداو من هادي نيت كاع نديرو هي دي رون كاري دو اف على اش؟ دي رون إيكغيك دي رون اكس. هي شنو هادي؟ هي دي رون على دي رون إيكغيك، وهنايا دي رون اف على دي رون دو اكس، وهنا شكون كونستونط الإيكغيك. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ هادي هي شنو ديالنا دا؟ هي هادي عاوتاني. دونك هي غتجينا دي رون على دي رون إيكغيك 3 اكس كاري بلس 2 إيكغيك على بويسونس 4. دونك دابا شنو تنديرو بارابور ا إيكغيك؟ عفوا. دونك هي شنو غتجينا؟ هذا زيرو حيت معندناش الاكس، تنديريفيو بارابور ا إيكغيك. دونك شنو غنديريفيو؟ هادي هي غتجينا وي إيكغيك على بويسونس 3. دابا الاخرى دي رون كاري دو اف على دي رون اكس، دابا اكس دي رون إيكغيك كتساوي هي دي رون على دي رون اكس دي رون اف على دي رون إيكغيك. دونك هي شنو كتساوي؟ هي دي رون على دي رون اكس ديال اش؟ ديال هادشي، هي 8 اكس إيكغيك بويسونس 3 بلس 5 إيكغيك على بويسونس 4. دونك لقينا انه هادو متساويين. دونك شنو يمكن نستنتجو؟ دونك on dira que f est une différentielle totale exacte d'où f est une fonction d'état. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو الدراري، ما تنساوش تابوناو. لا فيديو الجايه ان شاء الله غتكون ان شاء الله ديريكتومون غنديرو كوريكسيون ديال شي اكزام، حيت ما بقاش الوقت بزاف. دونك ما تنساوش تابوناو و بارطاجيو او ماكسيموم. و حتى لا فيديو الجايه ان شاء الله تكون كوريكسيون ديال ليكزام في سيكسيون نورمال ديال فاكولتي دي سيونس رابعه ان شاء الله، ديال الترموديناميك ديال العام اللي فات. نعم.